بونجور. بما انه قربنا لزمن الاعياد، حابة اقدم لكم وصفة المعكرون بمكونات كتير بسيطة وسهلة التحضير. تابعوني للاخر حتى تتعرفوا على طريقة التحضير، وما تنسوا تشتركوا معي بالقناة on afternoon with Violette. اول شي لما بنقول بدنا نعمل المعكرون لازم اول شي نحضر القطر. انا حضرت القطر قبل ما بلش بالفيديو. عملت كبتين ونص سكر عادي على 3/4 الكباية مي، نص ملعقة صغيرة عصير الحامض الطبيعي. غليتهم على النار. اول ما بلشوا بالغليان عيرت الوقت 8 دقايق وطفيت النار، ورجعت حطيت ملعقة كبيرة ما زهر. هلا اول شي بدي دوب الخميرة مع السكر. عندي نص ملعقة صغيرة خميرة البيرة، خميرة الفورية، وملعقتين كبار سكر عادي. بدي احط لهم كباية مي زائد ملعقتين كبار مي. بدوبهم مظبوط وبتأكد انه الخميرة دابت مظبوط معي. هلا خلصت من تدويب الخميره مع السكر. هلا بدي احط كل المكونات الجافه مع بعضها. هون عندي سميده فرخه سيمولينا رقم 1 كبايه ونص، وعندي سميده خشنه رقم 2 سيمولينا رقم 2 كبايه وحده، وعندي طحين ابيض العادي نص كبايه. عندي هون نص ملعقة كبيرة ينسون ناعم بودرة، وعندي نص ملعقة صغيرة محلب ناعم، وهون كمان بيكنج باودر لحط ملعقة صغيرة. هلا بحركهم مع بعضهم. هلا فوق منهم بفرغ نص كباية زيت نباتي، وبفركهم كلهم بالزيت. هلا فركتهم هولي مع بعضهم كلهم. في عندي هون المي مع الخميره والسكر بحطهم فوق منهم، وبعجنهم كلهم مع بعضهم. هلا خلصت من عجن المعكرون. بدي بلش شكلهم. ما بريح على العجينه، مش عايزه اني ريحها. اذا كان عندي كميه كبيره لازم غطيها بالنايلون احلى ما تنشف. بشيل قطعه صغيره، بعمل الحجم اللي انا بدي اياه. بعملها مثل ببرمة او شي مثل طابة. عندي هيدي بدي شكل اعطيها نقشة للمعكرون بنقشة المصفاية. في كمان استعمل مبرشة الجبنة. هلا هيدي ببرمها هيك، وبعدين بعملها هيك بايدي لتاخد هالشكل هيدا. برجع بعملها هون هيك، بضغط عليها بكبس عليها وببرمها لسكرها. لازم هيك سكرها. وهيدي النقشة لأنه بكون كابسة عليها مظبوط. وبحط حد مني صينية وبرتبهم بالصينية. وهلا خلصت من تشكيل العجين. بدي بلش بالقلي. انا هلا رح بلش بالقلي. حضرت كل شي حد مني.
هيدي التقلية ما بعوز تقلية أكبر لأنه الكمية قليلة. اخترت تقلية حجم وسط. سعت لي 3 كبايات زيت نباتي للقلي. هلا حطيته على نار قوية ليبلش يحمى، وبس يحمى عندي الزيت ونازل فيه المعكرون بخفف النار بين الوسط والقوي. وحد مني كمان حضرت القطر فاتر لازم يكون، وحطيت حد مني جاد فاضي لحتى احط فيه المعكرون من بعد ما غطسه بالقطر. وهلا لحتى لي شوف اذا الزيت عندي حمي، بحط وحده بس قطعه وحده معكرون، وهيك بقفر الزيت عندي. بعد لازم انطر بعد شوي لحتى يحمى على اكتر. دايما ببلش بالقلي باول قرص معكرون شكلته لانه بيكون اكتر شي يرتاح. هلا شفت انه حمر بالكعب، عم ببرمه. هلا احمر عندي، واحلى ما الزيت كتير كتير يحمى طفيت تحت الزيت لحتى لي كنت حطيت المعكرون بالقطر. هلا يلي بدروا زيت القلي نفس الوصفه في يعملها ويشويهم بالفرن، بس يدهن شوي وجهن زيت نباتي وجه المعكرون، ويحطهم على درجه الحراره 400 فهرنهايت بالفرن. وهلا خلصت من قلي المعكرون، طلع عندي 36 قطعة. بتمنى تجربوا هالوصفة لأنها كتير طيبة وما بتاخد وقت بتحضيرها. باي باي.